دونك السلام عليكم ومرحبا بكم فيديو جديد. ديك الحصه كنا درنا الكونت دي بيان اي دي سيرفيس، حاولت عطيتكم اكزرسيس دابليكاسيون اللي كيتحط بحالو في ليكزامان، بلوس عطيتكم لاناليز ديال داك الكونت دي بيان اي دي سيرفيس، كي دير تعطي واحد لو كومونتير او كي دير توصف داك الطابلو اللي حسبتيه. اليوم ان شاء الله باذن الله غادي نحاول ندير لكم لا سيكونس دي كونت اللي هي واحد البارتي مهمه وكل عام كتحط في ليكزامان. شكونوا متفقين؟ كل عام كتحط في ليكزام، واذا ما فهمتوهاش ما تفهموش لي زوتر. يعني الا ما فهمتوش لا سيكونس دي كونت راكم ما تفهموش كي ديروا تبقاو تحسبوا داك لو طابلو économique intégré ولا لو طابلو دي كونت ايكونوميك انتيغري. سافي دير داك لو طابلو ايكونوميك انتيغري كتحتاج فيه بزاف لا سيكونس دي كونت، حيت بداك لا سيكونس دي كونت كتخدم داك الطابلو. سي سا دونك بيان سور لا سيكونس دي كونت كاينين 8 ديال لي كونت، كل كونت عنده اسم، يعني كنقسمهم يعني بحال لي كونت كنفككهم. سي سا دونك اول كونت شنو سميتو؟ هو الكونت دو برودكسيون، يعني هذا الكونت عنده علاقه غير بالبرودكسيون. اذا هذا الكونت دو برودكسيون يعني دائما فيه لي زومبلوا. الخانه الاولى هي امبلوا، الخانه الثانيه هي غوسورس. اول حاجه شنو خاصك تعرف؟ دائما في راسك دير بان لومبلوا هي فيرسي، هي شي حاجه كنخرجها، او غوسورس يعني في هاد لا سيكونس دي كونت. شوف، منين تكون كتبعني في الفيديو فقط تبع غير داكشي اللي كنقول، فهم غير داكشي اللي كنقول. داكشي اللي كنقول في كل حاجه حاول تطبقو كما يجب في لي زيكزام، وراك تجيب بون نوت. ما تحاول لا تزيد من راسك لا تنقص، خذ غير هادشي وغادي تفهم. سي سا. اذا اول كونت نبداو به هو الكونت دو برودكسيون، فيه امبلوا غوسورس. امبلوا ديما كتكون هي فيرسي، يعني اي حاجه فيرسي كتحط في لي زومبلوا، هذه خاصكم تعرفوها. فيرسي يعني داكشي اللي كنخرج، وغوسورس اي حاجه غوسي يعني اي حاجه وصلاتني كنديرها في لي غوسورس. هذه خاصكم تكونوا عارفينها. اذا دائما من تلقى شي حاجه فيرسي ولا بيي، يعني ملي كتكون شي حاجه فيرسي ولا بي يعني شي حاجه خرجتها كتكون في لي زومبلوا. ملي كتكون شي حاجه غوسي يعني دخلت عندي كتكون في لي غوسورس. هذه اول حاجه خاصكم تعرفوها. بطبيعه الحال انا هنايا في لا سيكونس دي كونت ما غاديش نحاول نشرح لكم اليمون باغ اليمون، يعني الكونسوماسيون انترميديير اش كتعني، لا فالور اجوتي بغيت اش كتعني، واش هو الهدف ديالها في الكونطا ناسيونال. هادشي الا بغيتو تعرفوا يعني وتزيدوا تعمقوا في الكونطا ناسيونال، سيروا لجوجل ويكيبيديا وكتبوا معنى الكونسوماسيون انترميديير ولا ما معنى لا فالور اجوتي بغيت وما دورها في المحاسبه الوطنيه، وراها يعطيوك يعني الشرح كامل. انا هنايا فقط كنعطيكم يعني شنو هما لي طابلو اللي غتحتاجوهم في لي زيكزام، يعني كي دير تسطر دوك لي طابلو وانطلاقا منهم تجاوب على الاسئله اللي كيتعطاو في لي زيكزام. اذا انا هنا في لي فيديو ديالي وسورتو في الموديل دو كونطا ناسيونال انا ما كنشرح لكمش شنو هي لا كونطا ناسيونال، الهدف ديالها وعلاش كنقراوها. هادشي تيوريك، انا ما غاديش نشوفو هادشي. كاينين دي شين كيخدموه. الا بغيتي تتعمق في الكونطا ناسيونال وتفهمها مزيان سير غير جوجل كتب المعنى ديال كل اليمون هنا في الطابلو، انا نعطيه لكم وراه يخرج لكم المعنى وغادي تفهموا. انا هنا غنخدم فقط لي زيكزارسيس اللي كيتعطاو في ليكزامان، يعني انا نعطيكم غير لي طابلو يعني حفظوهم وانطلاقا منهم تحاولوا تجاوبوا على لي زيكزارسيس. يعني انا كنحاول نعطيكم باش تفاليديو، حيت نتوما قلتوا بانكم دخلتوا عند ديان وخايفين دونك انا الا جيت نشرح لكم اليمون باغ اليمون غنقصوا بزاف، غنضيعوا الوقت وادوخوا، وغادي تسمحوا في الماده من الاحسن حيت هي كلها يعني هي الا جينا نشرحوا اليمون باغ اليمون راه طويله بزاف، يعني كاين بزاف دي زيليمون. دونك غنجلسوا هنا واصدقوا دايخين وما فاهمين والو، فمن الاحسن يكفي انني انا في الفيديو ديالي نركز غير على البارتي براتيك، غير على كي ديروا تسطوا هاد لي طابلو، وانطلاقا من هاد لي طابلو كدير تجاوب على الاسئله اللي كيتعطاو في ليكزام فقط. والا بغيتوا تفهموا اليمون باغ اليمون انا كنقولها ونولي نعاودها،
واللي بغى يفهم كونت بار كونت او اليمون بار اليمون، ديك الساعه بيان سور يمشي غير لجوجل، انا قلت لكم يكتب يعني مثلا ما فاهمش الكونسوماسيون انترميديير اش كتعني وشنو هو الدور ديالها في هذا الطابلو اللي هو الكونت دو برودكسيون، او علاش درت هاد لي كونت، او شنو هي لا سيكونس دي كونت. فهادشي كله كاين في جوجل، بحثوا عليه وتعمقوا فيه، وانتم راكم طلبه باحثين ومن الواجب عليكم نتوما اللي تبحثوا على هادشي. انا فقط نعطيكم غير لي تروك اللي كيتعطاو في ليكزاما، وشنو المسائل اللي تركزوا عليها في ليكزاما، وانطلاقا منها توظفوا هادشي في لي زيكزارسيس وتجيبوا بون نوت ان شاء الله وتفاليديو بنقطه زوينه. دونك اول حاجه منين نقول لك عطيني لا سيكونس دي كونت، اول حاجه كاينين 8 د لي كونت. الكونت الاول شنو سميتو قلنا الكونت دو برودكسيون، اذا في امبلوا في ريسورس. قلنا ديما مين تشوف فيرسي ولا بيي عرف بان داك الاليمون غتحطو في امبلوا، اي حاجه خرجتها كتحط في امبلوا. منين تشوف غوسي شي حاجه وصلاتني يعني عرف بانك تحطها في الريسورس، سي سا. اذا مزيان في لومبلوا، اذا هادو لي كود، هادو كيتسمى لي كود، يعني الكونسوماسيون انترميديير عندها واحد لو كود اللي هو بي بي نقطه جوج، هذا الكود ديال هاد الكونسوماسيون انترميديير. الله يعطيكم السر، غا عاوتاني هنا فين كيضيعوا الطلبه النقاط، ما كيديروش هاد لي كود كاع. ملي كيسطر الطابلو كيدير نيش الكونسوماسيون انترميديير ويحط له شيفر وما كيديرش الكود ديالها. في اتونسيون، الا ما درتيش الكود نص النقطه تمشي لك، الا كانت على الطابلو مثلا دو بوا غتعطيك غير نص نقطه ومسطياها لك كامله. دونك في اتونسيون، يعني خاصك دير هاد لي كود حيت مهمين بزاف. كل اليمون خاصك دير له الكود ديالو، هذا كود. اذا بي 2 اذا هي الكونسوماسيون انترميديير، اذا كتكون دوني. اذا كانت عندك دوني عاطيها لك كتحطها، كتحط المونطون ديالها، ما كانش كدير لها صفر بحال الكون دي بيا دي سيرفيس، اللي عندك كتحطو، اللي ما عندكش كتقول ايتيغالا ا زيرو، سي سا. اذا عندي الكونسوماسيون انترميديير، اذا هنا بي واحد عندي البرودكسيون، بي واحد عندي البرودكسيون، اذا كيكون عاطيها لك دوني كتحطها. دي 21 sur دي 31 هي لي زامبو ناقص سيفونسيون سور البرودوي، اذا كتقبط لي زامبو تنقص منها سيفونسيون يعني سور البرودوي، كتعطيك هاد دي 21 سور دي 31، سي سا. اذا وكتجي هنايا وكدير هذا بحال لو سولد، كتجي وكدير هكا، هذا بحال سولد، هذا سولد يعني شنو بقى. اذا باش تلقى لو سولد اللي هو الكود ديالو بي ا اللي هو لا فالور اجوتي بروت، كيدير تحسب لا فالور اجوتي بروت، كتقبط يعني بيان سور توتال دي ريسورس اللي هو البرودكسيون زائد دي زامبو موان لي سوبونسيون اللي هو توتال دي ريسورس، وكتنقص منه هاد المونطون. يعني صافي دير انا عندي هنا في الطابلو غير مجهول واحد اللي هو لو سولد. اذا باش نلقى هاد المجهول اللي هو لو سولد اللي هو لا فالور اجوتي بروت، شنو كندير؟ كنقبض توتال دي ريسورس، يعني التوتال ها هو توتال هي برودكسيون بلس لي زامبو موان لي سوبونسيون، كتنقص منها هاد المونطون ديال الكونسوماسيون انترميديير. اذا ها هي هذه علاقه، اذا العلاقه د لا فالور اجوتي بروت كتساوي، اذا من هاد العلاقات الا كنتو حافظين هاد العلاقات منهم غادي تبقى تعمر داك الطابلو ايكونوميك انتيغري اللي غنعطيه لكم من بعد. اذا ما فهمتوش هاد العلاقات راكم ما تعرفوش تعمروا داك الطابلو ايكونوميك انتيغري. شتي هنا فين كيمشيو النقاط. اذا العلاقه د لا فالور اجوتي بروت دائما كتقبط البرودكسيون، كتزيد عليها لي زامبو موان لي سوبونسيون سور لو برودوي، وكتنقص منها الكونسوماسيون انترميديير، كتعطيك لا فالور اجوتي بروت وكتحط المونطون ديالها. هذا السولد مزيان، هذا الكونت الاول. اذا هذا لو سولد اللي عطاك هنا اللي هو لا فالور اجوتي بروت غتهبطو في الكونت الثاني. فين غادي تهبطو؟ اذا هاد لا فالور اجوتي فين كاين؟ في امبلوا، دونك يولي في الكونت الثاني في الريسورس. اذا الكونت الثاني شنو سميتو؟ هو الكونت ديكسبلواتاسيون. اذا الكونت ديكسبلواتاسيون فيه امبلوا فيه ريسورس، ديما امبلوا فيرسي او ريسورس روسي، شي حاجه وصلاتني واخا. اذا هاد لا فالور اجوتي بروت كتجي المونطون ديالها كتجيو تهبطو هنا، ها هو كتهبطو في الريسورس كيتسمى لا فالور اجوتي بروت، ولا كيتسمى بي اي بي اللي هو برودوي انتيريور بروت. اذا العلاقه ديال البرودوي انتيريور بروت ها هي، او فالور اجوتي بروت كتساوي البرودكسيون كنزيد عليها لي زامبو ونقص سيفونسيون ونقص منها الكونسوماسيون انترميديير، كتعطيني البي اي بي اللي هي برودوي انتيريور بروت. اذا هادو هما العلاقات. هاد العلاقات دابا اللي كنعطيها ديجا شفتوهم في الماكرو ايكونومي، هادو العلاقات شناهم في الماكرو ايكونومي. باش قلت لكم خاصكم ديجا يكون عندكم لا باز في الماكرو ايكونومي. يعني انا كنعطيكم 80%
من الكور انا عطيته لكم، يعني هذا راكم غتفاليديو، ولكن كتبقى ديك 20% ايفور ديالكم. وشنو هذاك ليفور؟ هو انك تكون ديجا يكون عندك لا باز في الماكرو ايكونومي، او مو تكون عارف كي كيدير تكالكولا بي اي بي، كدير تكالكولا لا فالور اجوتي بروت، كي كدير تكالكولا لو سولد لا بالانس كوميرسيال. هادشي ديجا قريتوه في الماكرو، خاصكم ديجا تكونوا بازيين فيه عارفينه باش الكونطا ناسيونال تجيكم سهله. سي سا مزيان. اذا هذا الصوت كنهبطو هنايا كنحطو واخا. وفي لومبلوا شنو كندير؟ كنجي اول حاجه هادو كيتحفظوا، انا ما نعطيكمش قلت لك الشرح ديالهم حيت الاساس هو دابا كدير تجاوب في ليكزاما. الا بغيتو الشرح سيروا جوجل راه كاين كومبلي. دونك دي ان لو كود ديال الريمونيراسيون دي سالاريي، الريمونيراسيون خاصها تكون هنا فيرسي. راه كيقول لك فيرسي سافي دير ريمونيراسيون دي سالاريي راه كاينه في الكونت الثالث. اذا ردوا بالكم حيت راه هنا الا كانت فيرسي كتكون في امبلوا، الا كانت روسي كديرها في الريسورس. اذا هنا الريمونيراسيون دي سالاريي خاصها تكون فيرسي سافي دير في لي زومبلوا. دي واحد اللي هي من بعد قوا جزء من هاد الريمونيراسيون دي سالاريي فيها سالير بروت، تا هو كيتعطى دوني، الا تعطى كتحط المونطون ديالو، ما تعطاش كتقول ايتيغال زيرو. دي واحد هي الكوتيزاسيون سوسيال à la charge des employeurs. La cotisation sociale à la charge des employeurs. وكدير دي جوج على دي ثلاثة اللي هي كتقبض لي زامبو وكتنقص لنا سيفونسيون ولكن سور البرودكسيون. سور البرودكسيون اي امبورطاسيون. اذا كاين لي زامبو موان لي سيفونسيون سور دي برودوي، وكاين لي زامبو موان لي سيفونسيون سور البرودكسيون اي لي امبورطاسيون. يعني الا قالك سور لي برودوي راه ماشي بحال هي سور البرودكسيون اي لي زامبورطاسيون. هاد لي زامبو والسيفونسيون على البرودكسيون وعلى لي زامبورطاسيون بجوج بيهم. اذا كتقبض لي زامبو كتنقص منهم السيفونسيون على البرودكسيون وعلى لامبورطاسيون، كيتعطى دوني حتى هي اللي هي دي جوج على دي ثلاثة. هادو هما لي كود ديالهم مزيان. وكيعطيك هنا واحد لو سولد اللي هو بي جوج بي على بي 3 بي، الكود ديال ليكسيدون بروت ديكسبلواتاسيون ولا كتسمى ريفوني ميكست بروت. اذا شنو هي العلاقه ديال ريفوني ميكست بروت ولا ليكسيدون بروت ديكسبلواتاسيون؟ كتقبط البي اي بي، هذه هي العلاقه ديالها. كتقبط البي اي بي ولا لا فالور اجوتي بروت وكتنقص منها هاد لي مونطون اللي هي الريمونيراسيون دي سالاريي، سالير بروت، تنقص الكوتيزاسيون سوسيال وتنقص لامبو موا سيفونسيون سور البرودكسيون اي لامبورطاسيون. كتعطيك هاد لو سولد، كتعطيك لو مونطون ديال هاد لو سولد. سي سا. انا كنعطيكم التكنيك ديال تحسب فقط، يعني خاص تركزوا غير على هاد الشيء باش ما تدوخوش. ما بغيتش ندوخكم عاد نبقى نشرح لكم انيمون باغ دونك غادي تدوخوا. انا ما بغيتش ندوخكم، انا نعطيكم غير المسائل اللي تحتاجوها في ليكزام فقط. مزيان. هذا الكونت الثاني. الكونت الثالث سميتو الكونت دافيكتاسيون دي ريفوني مي بريمير. كونت دافيكتاسيون دي ريفوني بريمير. هذا الكونت دافيكتاسيون دي ريفوني بريمير تا هو في جوج الخانات، امبلوا ريسورس. امبلوا اول حاجه بعدا ريسورس دائما لو سولد كتجي تحطو. اذا بي 2 بي بي 3 بي ليكسيدون بروت او ريفوني ميكست بروت كتجي داك لو شيفر اللي حسبتيه في دوزيام كونت كتحطو هنايا. هذه اول حاجه كديرها. من بعد كتمشي تعمر كدير هنايا دي واحد هي ريمونيراسيون دي سالاري، مي هنا غوسي الشيء راه حطيه في الكونت يعني ديكسبلواتاسيون. كان الريمونيراسيون دي سالاري في الامبلوا يعني فيرسي، دابا ولا في الريسورس يعني غيكون غوسي. سي سا. دونك هذيك غوسي فيرسي باش كيبين لك فين غادي تحطها، واش في امبلوا ولا ريسورس. يعني كتقبط انت غير كتقبط وتنقل وتحط. مزيان. دي جوج على دي ثلاثة كتقبط لي زامبو موا سيفونسيون سور برودكسيون اي سور لامبورطاسيون، مي هادي خاصها تكون غوسي ماشي فيرسي، سافو دير هنا في الريسورس. ودي 4 هي الغوفوني دو لا بروبريتي. شنو هي الغوفوني دو لا بروبريتي؟ هي لي زانتيغي، هما الفوائد او الارباح. الغوفوني دو لا بروبريتي هما لي زانتيغي، يعني خاصهم يكونوا غوسي. سي سا. مزيان. ملي كدير هادي كتجي الامبلوا وكتدير دي 4 الكود ديال الريفوني دو لا بروبريتي، مي خاصو يكون فيرسي سافو دير كاين في الامبلوا. اذا الريفوني دو لا بروبريتي يعني لي زانتيغي الفوائد هما يعني فيرسي، يعني الفوائد اللي عطيت ماشي اللي وصلوني.
و بي 5 هو لو سولد. دائما كنلقاو لو سولد اللي هو كنسميه هنايا سولد دي ريفوني بريمير بروت. اش كتعني بروت؟ يعني غير صافي، غير خالي من الديون، مازال كيتسالوني فيه، مازال كيتسالوني فيه ديت ديون خاصني نعطيهم، يعني مازال بروت. مزيان. سولد دي ريفوني بريمير بروت كي كيدير يتحسب؟ هاد لو سولد كتقبض ليكسيدون بروت، كتزيد عليها الريمونيراسيون دي سالاريي روسي، كتزيد عليها لي زامبو موان لي سوبفونسيون سي برودكسيون اي امبورطاسيون روسي، وكتزيد عليها الريفوني د لا بروبريتي او لي زانتيري روسي، وكتنقص منها هاد الريفوني د لا بروبريتي فيرسي، كتعطيك لو سولد دي ريفوني بريمير بروت. سي سا، هذه هي العلاقه. دونك هاد العلاقات خاصكم تحفظوهم، سافو غتحتاجوهم في الطابلو ضروري. الا ما فهمتوش لا سيكونس دي كونط هاد لي طابلو كي كيديروا يتحسبوا، راكم ما غاديش تعرفوا تجاوبوا او تعمروا او تكومبليتيو داك الطابلو اللي انا نعطيه لكم من بعد. ففي اتونسيون، داك الطابلو كيتعطى كل عام. مزيان. الكونت الرابع كيتسمى الكونت دو ديستريبيسيون دي ريفوني مي سكوندير. الكونت دو ديستريبيسيون دي ريفوني سكوندير اذا هنا افيك اس، اذا تا هو فيه امبلوا ريسورس، ديما هذا فيرسي وهذا روسي. داكوغ. اذا هنايا اول حاجه لو سولد اللي لقيتو اللي هو سولد دي ريفوني بريمير بروت، كنحطوه هنا ضروري، كنجي نحطوه هنايا في الريسورس حيت كان في امبلوا، دابا كيولي ريسورس، كان فيرسي ولا روسي. مزيان. من بعد كنجي ندير هنايا دي 5 هي امبو امبورطاسيون سور ريفوني باتريموان اكسيتيرا. دونك هاد دي 5 هي لامبورطاسيون سور ريفوني باتريموان اكسيتيرا، كيتعطى دوني، ولكن خاصو يكون هنايا غوسي. كنقولها ونولي نعاودها. دي 6 واحد كاينه الكوتيزاسيون سوسيال مي خاصها تكون غوسي. دي 6 جوج بريستاسيون، هادي بريستاسيون هكا هي بريستاسيون سوسيال autre que transfert social en nature. هي بريستاسيون سوسيال autre que transfert social en nature، مي خاصها تكون هنا غوسي. و دي 7 هي autre transfert courant، وخاصها هنا تكون غوسي. هنا كذلك نحطوا دي 5 هي نفسها نحطها هنا، ولكن نحطها في لي زومبلو خاصها تكون فيرسي. يعني هنا كنحطوا امبو كورون سور ريفوني باتريموان اكسيتيرا. حتى هنايا راه درنا دي 5 هي امبو كورون، نزيدو هنا كورون سور ريفوني باتريموان اكسيتيرا. اذا هنايا كدير امبو كورون سور ريفوني باتريمون اكسيتيرا. دي 6 واحد كدير كوتيزاسيون سوسيال مي هادو كيكونوا فيرسي بيان سور. دي 6 جوج بريستاسيون سوسيال اوتر كو ترانسفير سوسيال اون ناتور فيرسي، هادو كيتعطاو دوني كتحطهم، واللي ما عطاهلكش دوني كديرو ايتيغال زيرو. يعني الصعوبه ديال هاد لا سيكونس دي كونت هو خاصكم تعقلوا على هاد لي كونت. يعني بزاف اللي كيلقاو صعوبه باش ياكسبتيو هاد لي كونت حيت شويه طوالين في النطق. دونك شويه يعني خاصك تعاود هاد لا سيكونس دي كونت يعني بليزيور فوا، يعني باش تولي يعني حافظهم عمرهم يتنساو لك، خاصك تخدم بليزيور اكزرسيس، يعني تدرب على بزاف ديال لي زيكزرسيس وتخلق انت اكزرسيس من عندك وتبقى دير دوك لي طابلو. كل ما سطرتيهم ديما يعني بزاف د المرات، شي 10 المرات ولا 11، كل ما يدخلوا لك دغيا وما عمرك غادي تنساهم. سي سا يعني، اما هما ساهلين، يعني تبقى غير تحت الطابلو اللي عندك كتحطو، اللي ما عندكش كتقول ايتيغال زيرو. وكتجي كدير هنايا دي 7 هي اوتر ترانسفير كورون مي فيرسي هنايا، وكيعطيك واحد لو سولد هو كنسميه ريفوني ديسپونيبل. هاد الريفوني ديسپونيبل اذا كتقبط بيان سور لو سولد دي ريفوني بريمير بروت، كتزيد عليها هاد لي زامبو كورون سور ريفوني باتريمون اكسيتيرا مي روسي، كتزيد عليها الكوتيزاسيون سوسيال روسي، كتزيد عليها البريستاسيون social autre que transfert social en nature reçu، وتزيد عليها autre transfert courant reçu، وتنقص منهم هاد les impôts courants sur revenu patrimoine mais versé، كتنقص منهم cotisation sociale versée، prestation sociale autre que transfert social en nature versé، او كتنقص منهم اوتر ترانسفير كورون، وكتعطيك هاد لو سولد اللي هو كيتسمى ريفوني ديسپونيبل. وهاد لو سولد هو اللي كنحطو في الكونت الماجي. هنا كاين في امبلوا كنردو ريسورس.
اذا هو غادي نحطو في هذا الكونت اللي كنسميه كونت دو ريديستريبيسيون. اش كتعني ديك هي الاعاده، يعني بحال اللي كندير اعاده ديال داك لو كونت دو ديستريبيسيون اللي درت سكوندير. اذا كونت دو ريديستريبيسيون دو ريفوني اون ناتور، يعني بحال اللي كندير اعاده لهذا الكونت اللي درت، يعني باش كندخل عليه واحد التغيير، يعني كنحسب بواحد لي بارن. دونك داك لو ريفوني ديسپونيبل كنجي وكنحطو هنايا. اذا هذا الكونت اللي درتو اللي هو الكونت دو ريديستريبيسيون هو فقط اعاده لهذا الكونت، يعني غادي ندخل عليه واحد التغيير بسيط. اذا هنا كنجيو كنحط لو سولد اللي هو ريفوني ديسپونيبل، هنا هو بي 6 الكود ديالو مزيان. كتجينا دي 6 3 كدير ترانسفير سوسيال اون ناتور. ترانسفير سوسيال اون ناتور مي خاصها تكون reçu. سي سا مزيان. وكتجي هنايا ودير تيست 3 اللي هي ترانسفير سوسيال اون ناتور مي كتكون هنا فيرسي. وكتلقى واحد الصوت سميتو بي 7 بي اللي هو ريفوني ديسپونيبل اجوستي ولا ديجاجي. هاد الريفوني ديسپونيبل اجوستي كي كدير تحسبو، كتقبض هاد الريفوني ديسپونيبل كتزيد عليها ترانسفير اون ناتور reçu وكتنقص منها ترانسفير اون ناتور او ترانسفير سوسيو اون ناتور فيرسي، كتعطيك الريفوني ديسپونيبل اجوستي. اذا لاحظ بان هذا الكونت فقط هو اعاده لذاك الكونت دو ديستريبيسيون دي ريفوني سكوندير. التغيير اللي وقع هو انني دخلت هاد دي 6 3 اللي هي ترانسفير سوسيال اون ناتور. يعني في الاول كان غير دي 6 1 ودي 6 2، هنا زدت دي 6 3. هذا هو التغيير اللي وقع في ذاك لو كونت، مي راه هو لا ميم، يعني بحال زدنا غير واحد كونت اخر اللي هو او واحد الاليمون اخر اللي هي ترانسفير سوسيو اون ناتور. من بعد هاد لو سولد، يعني دائما لو سولد ماشي هذا ولا غادي نحطوه هنا، نو غنحط لو سولد هذا صافي، هذا غير اعاده، هذا غير ريديستريبيسيون، غير اعاده لذاك لو كونت اللي درت. الكونت الاصلي هو هذا، هو الكونت يعني دو ديستريبيسيون دي ريفوني سكوندير. اذا هو اللي غناخذ لو سولد ديالو اللي هو هذا الريفوني ديسپونيبل ونحطو في الكونت الماجي اللي هو هذا اللي هو الكونت ديتيليزاسيون. اذا ها هو الريفوني بي 6. اذا المونطون ديال داك لو سولد اللي هو في الكونت دو ديستريبيسيون هو اللي كنجيو نحطو هنايا بي 6 في الريسورس. كان في امبلوا كيولي ريسورس، وفي امبلوا كنجي شنو كندير بي 3 كناخذ فقط ديبونس دو لا كونسوماسيون فينال. كتعطى هكا ديبونس دو لا كونسوماسيون فينال. ديبونس دو لا كونسوماسيون فينال خاصها تكون بيان سور فيرسي، خاصها تكون فيرسي. دي 8 اجوستمون فارياسيون دي دروا دي ميناج. هاد لاجوستمون فارياسيون دي دروا دي ميناج هي كتعطى دوني كتجي وكتحطها وكيعطيك واحد لو صوت اللي كنسميه ايبارن بروت. يعني هادشي كله علاش انا درت داك الكونت يعني دو ديستريبيسيون دو ريديستريبيسيون باش نلقى ليبارن بروت، يعني مازال داك ليبارن يعني غير صافي، مازال كيتسالوني فيه لي ديت. سي سا. اذا شنو كندير نلقى داك لو سول، دائما لو سول كنقبض هاد لو توتال، يعني التوتال دي ريسورس ونقسم منو هاد لي زوطخ كتعطيني هذا صافي عندي مجهود واحد. يعني كنقبض الريفوني ديسپونيبل ونقسم منو هاد ديبون د لا كونسوماسيون فينال فيرسي ونقسم منو اجوستمون فارياسيون دي دروا دي ميناج كتعطيني لي بارن بروت. سي سا. يعني يكفي انكم تعرفوا غير لي تكنيك د الحساب. الكونت الماجي اللي هو كونت دو كابيتال. هذا الكونت دو كابيتال كيكون فيه دو فارياسيون، كندير الفارياسيون دي زاكتيف اي دو فالور نيت. صافي دير هنا صافي دابا غادي نكون خلصت لي ديت ديالي، صافي غيولي تولي القيمه ديالها نيت، يعني صافي خلي ندير كيتساني فيها حتى واحد، يعني تكون عندي واحد القيمه هي نيت. صافي دير هذه لا فارياسيون دي زاكتيف اي دو لا فالور نيت. وعندي الفارياسيون دي باسيف. في الفارياسيون دي زاكتيف اي دو لا فالور نيت بعدا اول حاجه لو سولد هنايا هو لي بارن بروت، كنجي هاد لي بارن وكنحطوه هنايا بي 8 الكود ديالو كنجي نحطو هنايا في الفارياسيون دي باسيف. من بعد كندير دي 9. دي 9 هي ترانسفير اون كابيتال كيعطيها لك غوسي موا، يعني كنقسم منو ترانسفير اون كابيتال اللي هو فيرسي كيعطيني دي 9. وبي 10 واحد كتعطيك لا فارياسيون de la valeur nette due à l'épargne et au transfert en capital. اش كتعني ب 10 واحد هي la variation de la valeur nette, la variation de la valeur nette due à l'épargne et au transfert. كندير la variation entre هاد l'épargne brute و entre un transfert en capital اللي هو reçu et versé. يعني كنلقى واحد
la variation de la valeur nette due à l'épargne et au transfert en capital. شوف les exercices هي دابا نوريكم كي كديروا له مزيان. اذا هنايا بي 5 واحد كدير فورماسيون بريد دو كابيتال فيكس كتعطى دوني كا واحد هي الكونسوماسيون دو كابيتال فيكس. هاد الكونسوماسيون دو كابيتال فيكس كيكون لو سين ديالها نيجاتيف اوبليجي خاصها تنقص دونك كيعطيها لك بلو سين نيجاتيف. من بعد كيعطيك لا فارياسيون دي ستوك اللي هي بي 5 جوج. بي 5 3 هي لاكيسيزيون موان سيسيون دوبجي دو فالور وهادو ديجا داتهم في الكونت دي بيان دي سيرفيس كيتعطاو دوني يعني كتقبط لاكيسيزيون دوبجي دو فالور وتنقص منها سيسيون دوبجي دو فالور كتعطيك لاكيسيزيون موان سيسيون دوبجي دو فالور هي بي 5 3. والكا جوج هي لاكيسيزيون موان سيسيون مي داكتيف نو فينانسي نو برودوي كيتعطى واحد لاكيسيزيون موان سيسيون يعني مثلا يقدر يعطيك لاكيسيزيون داكتيف نو فينانسي نو برودوي ويعطيك سيسيون داكتيف نو فينانسي نو برودوي كتقبط لاكيسيزيون تنقص من هذاك السيسيون داكتيف نو فينانسي نو برودوي وكدير بي 9 كسولد اللي هو سوا كاباسيتي يعني سوا كتسميه لا كاباسيتي الا كانت بالبلوس الا عطاك لو سولد زائد كدير كاباسيتي الا كان بالموا كدير بوزوا دو فينانسمون وهذا خاصو يكون نت ني با بروت نت صافي خلصت لي ديت اللي كيتسالوا دونك بقى نت سي سا. الا كان بلوس كدير كاباسيتي دو فينانسمون الا كان موا كتسميه بوزوا دو فينانسمون داكوغ مزيان. كي كدير تحسبو بيان سور كتقبط هاد لا فارياسيون د لا فالور نيت دو ا ليبارني او ترانسفير اون كابيتال وكتنقص منها هاد الفورماسيون بريد دو كابيتال فيكس كتنقص منها الكونسوماسيون دو كابيتال فيكس كتنقص منها لا فارياسيون دي ستوك كتنقص منها الموان سيسيون يعني اكيسيزيون موان سيسيون دوبجي دو فالور وكتنقص منها acquisition moins cession d'actifs non financiers no produits كتعطيك la capacité ولا le besoin de financement. إلا كان plus كتسميه capacité de financement إلا كان moins كتسميه besoin de financement. D'accord c'est ça وكتكون لقيتي الكونت دو كابيتال. وبقى لي آخر كونت اللي هو كونت فينانسيي. هذا قليل فاش كيتحط مي أنا غنعطيه لكم كاملين يعني هو غالبا كيتعطى من الكونت de production jusqu'à compte du capital. كونت فينانسيير كاين تقدر شي مرات تطلبوا كاين مرات اللي كتطلبوا وي كاين مرات اللي كيتعطى مي غالبا في لي زيكزام ما كتعطيهش في غالبيه ديال لي زيكزام ما كتعطيهش مي حنا نديروه. الكونت فينانسيي كندير عاوتاني هنا الفارياسيون دي زاكتيف وهنا الفارياسيون دي باسيف اي دو لا فالور نيت. اذا في الاول لا فالور نيت في الكونت دو كابيتال كانت هنا. علاش كانت هنايا حيت تو سامبلومون لا كاباسيتي كانت في لومبلوا. دابا منين الكاباسيتي اتولي في لي ريسورس بي 9 اتولي في لي ريسورس اذا لا فالور نيت اتولي في الفارياسيون دي باسيف ماشي في لاكتيف. اذا في الفارياسيون دي باسيف هي اللي نقول اي دو لا فالور نيت اي لا فالور نيت تكون هنا وهنا فارياسيون دي زاكتيف. في الفارياسيون دي زاكتيف شنو كنديروا هادو كيتعطاو يعني دوني اف واحد هي اور مونيتير اي دي تي اس F2 numéraire et dépôt F3 titre autre qu'action F4 crédit وهادو خاصهم يكونوا بيان سور دي زاكتيف خاصهم يكونوا فيرسي هادو خاصهم يكونوا فيرسي وهادو خاصهم يكونوا غوسي سي سا. F5 هي action et autres participations mais versées. F6 ressources techniques d'assurance ressources techniques d'assurance خاصها تكون versée و F7 هي autre compte à recevoir c'est ça. وهنا في الفارياسيون de la valeur nette يعني la variation des passifs et de la valeur nette. F2 هي numéraire et dépôt mais خاصها تكون reçu. F3 titre autre qu'action خاصها تكون reçu. Crédit F4 هي reçu. Action et autres participations خاصها تكون reçu. F6 هي réserve technique d'assurance خاصها تكون reçu. F7 هي اوتر كونت ا بايي يعني ملي كتكون ا بايي كتكون هنا في الفارياسيون دي باسيف ملي كتكون ا ريسيفوار يعني بيان سور كتكون في الفارياسيون دي زاكتيف. وكندير واحد لو سولد هاد المره كاين هنا. اذا شنو غيكون كيساوي غندير العكس غنقبض دابا المجموع ديال هادو ونقص منه هاد لي زوطخ وكيعطيني المجهول. دائما المجهول كنقبض داك التوتال اللي عندي دوني ناقص لي زوطخ صافي دير المجهول انا عندي في الباسيف. اذا لاكتيف عندي دوني بحال البيلون كي كندير ملي كيكون عندك يعني كل شيء دوني التوتال اكتيف عندك وعندك كل شيء والكابيتال هو اللي ما عندكش او الريزولطاني ديال ليكزارسيس هي اللي ما عندكش كتقبض التوتال ديال لي زاكتيف وتنقص منه داك لي مونطون وكيعطيك المونطون ديال الريزولطاني
يعني كتخدم بحال داكشي ديال البيلون اللي كنا كنخدموا في الاس ا. يعني الا كنتي فاهم غير الاس ا، الاس 2، اس 3، اس 4، اس 5، اس 6 يجوك ساهلين، حيت داكشي اللي كنتو شفتوه ديجا في الاعوام اللي فاتت راكم كتطبقوه هنايا. داكور. كتقبط اور مونيتير اي دي تي اس، كتزيد عليها نيميرير اي ديبو، تزيد عليها تيتر اوتر كاكسيون، كريدي، اكسيون اوتر بارتيسيباسيون بلس ريزيرف تكنيك داسيغونس، وتزيد عليها اوتر كونت ا روسوفوار. هادو كلهم خاصهم يكونوا فيرسي، وكتنقص منها هاد لي مونطون اللي هي نيميرير اي ديبو فيرسي، تيتر اوتر كاكسيون فيرسي reçu, عفوا هذا reçu, moins crédit reçu, moins action et autres participations reçues, moins réserve technique reçue, يعني d'assurance, moins autre compte à payer il y a reçu, كتعطيك bien sûr le solde ou capacité ou la besoin de financement. Il a qu'un but plus à dire capacité de financement, il a qu'un but moins à dire besoin de financement. وبهذا نكون ساليت لي كونت. إذا شنو هي لا سيكونس دي كونت؟ كاينين 8 ديال لا سيكونس دي كونت. الكونت الاول قلنا هو الكونت دو برودكسيون. الكونت الثاني هو الكونت الاول قلنا هو الكونت، نعاود دونك الكونت الاول قلنا سميتو الكونت دو برودكسيون، الكونت الثاني سميتو الكونت ديكسبلواتاسيون، الكونت الثالث سميتو كونت دافيكتاسيون دي ريفوني بريمير، الكونت الرابع سميتو كونت دو ديستريبيسيون دي ريفوني سكوندير، الكونت الخامس كونت دو ريديستريبيسيون واعاده داك الكونت الاول دي ريفوني اون ناتور، والكونت السادس هو كونت ديوتيليزاسيون، الكونت السابع سميتو كونت دو كابيتال، والكونت الاخير هو كونت فينانسيي. هادو هما 8 ديال لي كونت اللي كاينين هما سو فورم دي طابلو. يعني الا حفظتوا غير هاد لي زيليمون، يعني الا تعطاو في لي دوني كتحط لي شيفر ديالهم، ما تعطاوش كيكونوا كيساويو زيرو. يكفي في هذا سيكونس دي كونت تعرف ان امبلوا هي فيرسي، اي حاجه فيرسي تعطات راها امبلوا، اي حاجه غوسي وصلاتني راها ريسورس. الا فهمتوا غير هاد لو برانسيپ، يعني لا سيكونس دي كونت تجيكم كلمه، يعني ودربتوا على لي طابلو، انا من الاحسن قبطوا ورقه وبقاو تسطوا هاد لي طابلو بليزيور فوا باش تدربوا على هاد لي زيليمون، باش عمركم تغلطوا فيهم، وتدربوا على هاد لي كود. حيت الا ما عطيتوش في الكونط ناسيونال هاد لي كود، يعني ما حطيتوهمش، صفر. بعد مادام ديال تعطيكم صفر، يعني حتى ديك واحد ما تاخذوهاش. يعني ضروري كل اليمون ديروا فيها الكود ديالها، يعني كل اوبيراسيون عندها كود. يعني هذه اوبيراسيون نيميرير ديبو اوبيراسيون، الكود ديالها هو اف 2، خاصك تكتبو عاد تكتب الاوبيراسيون. يعني هاد تيتر اوتر كاكسيون راها اوبيراسيون، اذا الكود ديالها هو اف 3. اذا كتبوا لي كود وكتبوا، وكان ما كانوش مهم ما نعطيكش لي كود. دونك لي كود مهمين، خاصكم ضروري تكتبوهم، عاد تكتبوا الاوبيراسيون هي النيميرير ديبو، تيتر اوتر كاكسيون، كريدي، وهادو خاصهم يكون روسي وهادو فيرسي. واش تو كومبري؟ دونك الحصه الجايه ان شاء الله غادي نحاول ندير لكم اكزرسيس دابليكاسيون على هاد 8 ديال لي كونت باش تزيدوا تدربوا عليهم وتعرفوا الطريقه كيف كديروا تجاوبوا في ليكزامان. شكرا على التتبع ديالكم.